سبحان الله عدد ما خلق. سبحان الله ملء ما خلق. سبحان الله عدد ما في الأرض والسماء. سبحان الله ملء ما في الأرض والسماء. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه. سبحان الله ملء ما أحصى كتابه. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما خلق. الحمد لله ملء ما خلق. الحمد لله عدد ما في الأرض والسماء. الحمد لله ملء ما في الأرض والسماء. الحمد لله عدد ما أحصى كتابه. الحمد لله ملء ما أحصى كتابه. الحمد لله عدد كل شيء. الحمد لله ملء كل شيء. الحمد لله عدد ما أحصى كتابه. الحمد لله ملء ما أحصى كتابه. الحمد لله عدد ما أحصى خلقه. الحمد لله ملء ما في خلقه. الحمد لله ملء سماواته وأرضه. الحمد لله عدد كل شيء. الحمد لله على كل شيء. سبحان الله عدد ما أحصى كتابه. سبحان الله ملء ما أحصى كتابه. سبحان الله عدد ما أحصى خلقه. سبحان الله ملء ما في خلقه. سبحان الله ملء سماواته وأرضه. سبحان الله عدد كل شيء. سبحان الله على كل شيء. الله أكبر عدد ما أحصى كتابه. الله أكبر ملء ما أحصى كتابه. الله أكبر عدد ما أحصى خلقه. الله أكبر ملء ما في خلقه. الله أكبر ملء سماواته وأرضه. الله أكبر عدد كل شيء. الله أكبر على كل شيء. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضاء نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض.
سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك. الله أكبر عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. لا حول ولا قوة إلا بالله عدد ما خلق في السماء. لا حول ولا قوة إلا بالله عدد ما خلق في الأرض. لا حول ولا قوة إلا بالله عدد ما بين ذلك. لا حول ولا قوة إلا بالله عدد ما هو خالق.